بدعي. الشرع بين لنا ان هناك طلاق سني وطلاق بدعي. الطلاق السني ان يطلق امرأته في طهر لم يمسها فيه، والطلاق البدعي ان يطلقها في حيض او في طهر مسها فيه. هذا هو السنة. وايضا من السنة ان يطلق امرأته طلقة واحدة، لا يقول انت طلق ثلاثة او بعدد النجوم او اي شيء من هذا. وأيضا أنه إذا طلقها أن تعتد في بيتها ولا يخرجها من بيتها ولا تخرج هي من بيتها. والنبي صلى الله عليه وسلم سمى ولكن النزاع في مسألتين في الطلاق البدعي: في طلاق الحيض أو في الطهر الذي لا يمسها فيه، وطلاق ثلاثة. الطلاق ونتكلم في طلاق الحيض اللي هو أحد أنواع الطلاق البدعي ومحل النزاع فيه، وراجح في من أقوال العلماء في هذا الطلاق. فإن طلق رجل امرأته في زمن الحيض أو في طهر لم يمسها فيه، فهذا بإجماع العلماء حرام ويسمى طلاق بدعي. كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وأيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وهناك حادثة حدثت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم مع عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، أن عبد الله بن عمر قد طلق امرأته وهي حائض، فحكى لأبيه، فذهب عمر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقص عليه الأمر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مره فليراجعها ثم ليمسكها حتى تطهر، ثم إن شاء أمسك بعد وإن شاء طلق قبل أن يمس، فتلك العدة التي أمر الله عز وجل أن تطلق لها النساء. طبعا بهذا الطلاق البدعي حرام، والنبي صلى الله عليه وسلم غضب لهذا. وإن الطلاق كما قال المولى عز وجل: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن، وقال تلك العدة التي أمر الله عز وجل أن تطلق لها هي الطهر الذي لم يمسها فيه وليس الحائض. وقيل العلة من ذلك حتى لا تطول عليها العدة. وقيل العلة أن في فترة الحيض الرجل يكون علاقته بامرأته بعيدة شوية، لأن الجماع يوثق العلاقة بين المرأة وزوجها. على أي كانت العلة، نهى المولى عز وجل عن الطلاق في هذا الوقت، وأمرنا بالطلاق في الوقت الذي بيناه من القرآن وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. القرآن طبعا يقول: فطلقوهن لعدتهن، وبين النبي صلى الله عليه وسلم العدة التي نطلق فيها. واختلف العلماء، وروايات كما قال الشيخ أحمد شاكر رحمه الله عن عبد الله بن عمر في وقوعه أو عدم وقوعه كثيرة. طبعا تأتي بالوقوع حسبت عليها تطليقة، وطبعا تقول ولم يحسبها عليها شيئا. ولهذا تضاربت أقوال العلماء في مثل هذا الأمر، ولا يوجد دليل إلا في هذا، في أو حالة نقلت إلينا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا في مثل هذه الحالة. كثير من الفقهاء الأربعة يقولون بوقوع الطلاق في الحيض مع حرمته، وابن القيم وابن تيمية يقولون بعدم وقوع الطلاق لأنه حرام وأنه بدعة، ومن عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، وإن القرآن منع من إيقاع الطلاق في هذا الزمن. وجاءت أثار عن الصحابة، والصحيح الله أعلم أن الطلاق في هذا الزمن لا يقع، وإن كانت حتى الآراء متعارضة، فهذا هو الأرفق للناس، وهذا هو الأقرب لتطبيق شرع الله عز وجل. وأن الشرع قد سماه بدعة، ولو كان الطلاق يلزم بعد ذلك لزاد الأمر على الناس صعوبة. فلو كانت تطلق ما أمره أن يراجعها. ولهذا نرجح كلام شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم في مثل هذا الأمر. والأمر يحتاج للرجوع لكتب الفقه للنظر وقراءة الأدلة الكثيرة التي جاءت عن كل طرف من هذه الأطراف. أقول قولي هذا